السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غنقدم لكم واحد الوصفه اللي زوينه بزاف، ماشي للطياب ولا يني. الوصفه زوينه بزاف للبرد، اللي كد مزيانه المفاصل، الشريحه مزيانه المفاصل ديالنا، الكحه زوينه بزاف. انا ديما هذه هي اللي كندير لوليداتي. غناخذ نص كيلو ديال الشريحه وغنغسلها وغنحلها على هذا الشكل هذا. غنحتاج واحد الراس ديال الثومه حمراء، تكون حمراء بزاف، وزيت العود. وغناخذ واحد القرعه دجاج وغنعقمها، نغسلها ونعقمها. ما تحتاجوش كاع تبقاو تاخذوا السيرو للدراري وليداتكم، زوينه بزاف. غندير الشريحه وندير الثومه وغناخذ زيت العود وغنخوي على زيت العود وغنخليها لمده ديال سيمانه او اكثر. الا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تابوناو معايا في لاباج ديالي كوزين ام محمد، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. ما تنساوش ديروا لايك. تجي على هذا الشكل هذا زوينه بزاف. الا درت وغنسدوا القرعه مزيان، كتجي هذا ملي كتبقى واحد المده ديال 15 يوم كنديروها تحت البوطاجي في الظلمه، ما تبانش في الضوء. انا هذه الطريقه ديالي كنديرها. ما غتحتاجوش نهائيا تبقاو كاع تشريو الدواء السيرو، راه مزيانه في هذا البرد هذا. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وان شاء الله نعاودو نتلاقاو في فيديو جديد وبشي وصفه ان شاء الله تكون زوينه.